वालेकुम। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Mr. Yasini, repeat. Yes. التدريب الثالث. التدريب الثالث. استمع وأعد. استمع وأعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما. حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما. فإذا فرغت فانصب. فإذا فرغت فانصب. وإلى ربك فارغب. وإلى ربك فارغب. كلا إن الإنسان ليطغى. كلا إن الإنسان ليطغى. أن رآه استغنى. أن رآه استغنى. فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. غلبت الروم. غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون. في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون. بعد. فأغويناكم إنا كنا غاوين. فأغويناكم إنا كنا غاوين. سواء عليهم أستغفرت لهم أم لم تستغفر لهم لن يغفر الله لهم. سواء عليهم أستغفرت لهم أم لم تستغفر لهم لن يغفر الله لهم.
قال الذين حق عليهم القول ربنا هؤلاء الذين أغويناهم كما غوينا. قال الذين حق عليهم القول ربنا هؤلاء الذين أغويناهم كما غوينا. وما كان لنبي أن يغل ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة. وما كان لنبي أن يغل ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة. الوحدة السابعة دراسة studies درس الستون 60th lesson فهم المسموع understanding of what you hear التدريب الأول first exercise استمع إلى الحوار listen to the dialogue ثم ضع علامة صحيحة في المربع المناسب then put the check mark in the appropriate box. مريم إبراهيم. Yes, معلم. الوحدة السابعة repeat. الوحدة السابعة الدراسة. الدراسة. الدرس الستون. الدرس الستون. ثانيا ثانيا فهم المسموع. فهم المسموع. What is this فهم المسموع? Understanding of what you hear. Okay. فهم المسموع. التدريب الأول التدريب الأول استمع إلى الحوار استمع إلى الحوار ثم ضع علامة صحيح في ثم المربع ضع المناسب. علامة صحيح في المربع المناسب. واحد. أين واحد. أين تذهب؟ أذهب إلى الجامعة. أذهب إلى الجامعة. جامعة. جامعة. أي سورة؟ سورة الأولى أو سورة الثانية؟ جامعة سورة الثانية. ثانية. ثانية. اثنان. متى يبدأ اليوم الدراسي؟ متى يبدأ يوم الدراسي؟ يبدأ الساعة 8. يبدأ ساعة 8. ثامن. ثامن من 6. ثامنة. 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 سورة الثانية. 6. ثانية. أوكي ثانية. أوكي ثانية. 3. ثامنة. متى ينتهي اليوم 3. الدراسي؟ متى ينتهي اليوم الدراسي؟ ينتهي في 3 عصرا. ينتهي ينتهي what معلم؟ ينتهي الثالثة عصرا. ثالثة عصرا. عصرا. أي سورة؟ أول. أولى. أولى. 4. كم حصة تدرس في اليوم؟ كم what معلم؟ كم حصة تدرس في اليوم؟ كم حصة تدرس
يوم. تدرس في اليوم. تدرس في اليوم. أدرس 5 حصص في اليوم. No, I couldn't hear. أدرس 5 حصص في اليوم. أدرس 5 حصة اليوم. حصص في اليوم. حصة في اليوم. أي سورة؟ حصة في اليوم. الثاني. Yes. سورة الثانية. تدريب الثاني استمع إلى السؤال. Listen to the question. ثم ضع رقم في المربع المناسب. Then put the number in the appropriate box. Miss Samia. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. التدريب الثاني. التدريب الثاني. استمع إلى السؤال. استمع إلى السؤال. ثم ضع الرقم في المربع المناسب. ثم ضع الرقم في المربع المناسب. 1. في أي جامعة تدرس؟ 1. في أي جامعة تدرس؟ واو. 2. ماذا تدرس؟ 2. ماذا تدرس؟ با. ها. العلوم. أوكي. 3. ماذا تفعل في الاستراحة؟ 3. ماذا تفعل في الاستراحة؟ با. 4. هل تذهب بالحافلة؟ 4. هل تذهب بالحافلة؟ دال. 5. في أي كلية تدرس؟ 6. في أي كلية تدرس؟ همزة. 6 سوري جيم. متى تذهب إلى المدرسة؟ متى تذهب إلى المدرسة؟ الساعة 7 جيم. الوحدة السابعة دراسة درس الستون. التدريب الثالث استمع إلى السؤال ثم ضع علامة الصحيح في المربع المناسب. Listen to the question, listen to the dialogue, then put the check mark in the appropriate box. Mr. Yasini. نعم. التدريب الثالث. التدريب الثالث. استمع إلى الحوار. استمع إلى الحوار. حوار. ثم ضع علامة صحيح. ثم ضع علامة الصحيح في المربع المناسب. في المربع المناسب. 1. هل 1. أنت مدرسة؟ نعم. You need to repeat what she said. أوكي. هل مدرسة؟ هل أنت مدرسة؟
هل أنت مدرسة؟ لا، أنا طالبة. لا أنا what she said لا أنا طالبة. طالبة. What does mean? طالبة means student. Okay, طالبة student. لا أنا طالبة. Which this صح. picture? This First is صح. picture or second picture? The one, number one. In number one, we have two pictures, Suratul Ula or Suratul Saniya. Which picture? سورة الثانية. اثنان. في أي اسمع. جامعة تدرسين؟ في أي جامعة تدرسين؟ أدرس في جامعة أم القرى. تدرس في جامعة أم القرى. أم القرى. أم القرى. أي سورة؟ The first one. Number one in the first picture. No, it is a Suratul Saniya. In first one we have Jamiatul Dimashq. In second one we have Jamiati Umm al-Qura. As-Suratul Saniya. سورة الثانية جامعة الأم القرى. أيوة. ثلاثة. في أي كلية تدرسين؟ في أي كلية تدرسين؟ أدرس في كلية التربية. أدرس في كلية التربية. أي سورة؟ So should be in the third. In the third third, one we have two pictures. yeah, the two picture should be in the first, the second picture. Suratul Saniya. The first one, okay, first one. Second one is Suratul Saniya. Okay, the first one. أربعة. أربعة. متى يبدأ العام الدراسي؟ يضرب متى يبدأ العام الدراسي؟ متى يضرب العام الدراسية؟ في شهر محرم. في شهر محرم. أي سورة؟ the first picture. محرم. الأولى. like the right اثنين. خمسة. ومتى ينتهي؟ متى ينتهي؟ في شهر رمضان. في شهر رمضان. أي سورة؟ the five, the second surah. ستة. كم شهرا العطلة؟ كم شهرا. What was the last word? كم شهرا. العطلة. العطلة. العطلة 3 أشهر. العطلة 3 شهر. أشهر. أشهر. Which picture? شوال ذو القعدة ذو الحجة رجب شعبان. هذا 3. هذا first one. تدريب الرابع يستميل الفكرة ثم ضع علامة الصحيحة في المربع المناسب. Listen to the paragraph, then put the check mark in the appropriate box. مريم إبراهيم. Yes, معلم. متى يستيقظ أحمد؟ 4 ساعة. التدريب الرابع.
Repeat. التدريب استمع الرابع. إلى الفقرة. استمع إلى فقرة ثم ضع علامة صحيح ثم ضع علامة صحيحة في المربع المناسب. في مربع المناسب. يستيقظ أحمد مبكرا في الصباح. يستيقظ أحمد مبكرا في الصباح. في الصباح. So أي سورة؟ سورة الأولى أو سورة الثانية؟ ثانية. يصلي الفجر. يصلي الفجر. ثانية. We don't have any question for this sentence. أوكي. ويذهب إلى المدرسة الساعة 7 صباحا. السابعة صباحا. ثانية. no. أولى. هو يذهب بالحافلة. للحافلة. ثانية. يدرس أحمد 6 أيام في الأسبوع. What is the question? يدرس أحمد 6 أيام في الأسبوع. ثانية. ويدرس 7 حصص في اليوم. أولى. ويدرس اللغة العربية. ثانية. تبدأ الاختبارات في شهر رمضان وينتهي العام الدراسي في شهر رمضان أيضا. الوحدة السابعة. المدرسة. الدرس 61. الكلام speak. التدريب الأول. تبادل الحوار مع زميلك كما في المثال. Exchange the dialogue with your colleague like in the example. We'll start it next time inshallah. Samia Qayyum. Yasini. النساء يشربن. لديه قطة. هما تطبخان. Which option? He has a cat. He has a cat. قطة. لديه قطة. لدي قطة. لديه. لدي قطة. لديه قطة. لدي قطة. لدي قطة. She has a dog. 5. Number 5. لديها كلب. لدي كلب. The woman is drinking coffee. هي يشرب. المرأة تشرب قهوة. لديهما صحيفة. لديهما. لديهما صحيفة. لديهما صحيفة.
الولد يشرب حليبا. هما يقرآن صحيفة. هما يقرآن صحيفة. الولد يجري. هن يكتبن. الولد يقرأ. هما يكتبن. هن يكتبن. هن يكتبن. هن يكتبن. مسحور. مريم إبراهيم. Yes, معلم. The girl is writing. البنت تكتب. البنت تكتب. هو يأكل تفاحته. غرفة النوم خضراء. البنات يجرين. البنات يجرين. البنات يجرين. البنات يجرين. البنت البنت يشرب. البنات يشربن. البنات يشربن. الولد والرجل يشربان ماء. The boy and the man are drinking water. الولد والرجل. الولد والرجل. The girl is eating bread. البنت تأكل خبزا. The boy and the man are drinking water. الولد والرجل يشربان ماء. The girl is eating bread. البنت تأكل خبزا. الرجل يأكل بيضة. البنت تأكل خبزا. The girl is eating bread. The man is الرجل يأكل بيضة. الرجل ومرأة يأكلان أرزا. الرز. الرجل يأكل بيضا. The man is eating an egg. The man and the woman are eating rice. الرجل والمرأة يأكلان. والمرأة يأكلان أرزا. أرز. الولد والرجل يشربان ماء. The boy and the man are drinking water. هي تأكل تفاحة. She is eating an apple. البنت تأكل خبزا. The girl is eating bread. She is eating an apple. هي تأكل تفاح. هي تأكل تفاحة. الرجل وامرأة تأكل أرزا. The man and the woman eating rice. Are eating rice. The man eating an egg. The man is eating an egg. She is eating an apple. هي تأكل تفاحة. هي تأكل تفاحة. الرجل وامرأة يأكلون أرزا. The man and the woman are eating rice.
هي تأكل تفاحة. هي تأكل تفاحة. She is eating her تأكل apple. تفاحة. An apple. الولد والرجل يشربان ماء. The man and the woman drinking water. ياسيني. الولد يجري. الولد يجري. هما تطبخان. Which option? The third one. هما تطبخان. هما تطبخان. الرجل يمشي. الرجل يعود سيارة. يقود. الرجل يقود سيارة. الرجل يقود سيارة. هي تقرأ كتابا. الولد يمشي. الولد يمشي. النساء يسبحن. البنت تسبح. هو يأكل. هو يأكل. هو يأكل. المرأة تمشي. المرأة تمشي. من يشربن؟ أنا أشتري زهورا. البنت تمشي. البنت تمشي. البنت تمشي. جواد. هذا الباب كبير. الرجال يقولون. أحب أن ألعب كرة القدم. الرجال يأكلون. الرجال يقولون. هو يعيد سيارة. هو يقود سيارة. مريم إبراهيم. Yes, Malim. The boy and the man are drinking water. الولد والرجل. Yes. الرجل وامرأته يأكلان أرزا. والمرأة. والمرأة. Okay. البنت تأكل خبزا. الولد والرجل. The boy and the man are drinking water. She is eating an apple. هي تأكل تفاحة. هي تأكل تفاحة. البنت تأكل خبزا. The girl is eating bread. She is eating an apple. هي تأكل تفاحة. هي تأكل تفاحة. الرجل والمرأة يأكلان أرزا. She is eating an apple. هي تأكل تفاحة. هي تأكل تفاحة. الولد والرجل يشربان الماء. الرجل والمرأة
يأكلان أرز. الرجل يأكل بيضا. البنت تأكل